لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت صاحب السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. آمين يا رب العالمين. بعض الأماكن المقدسة، هذه الأماكن إن شاء الله اللي راح نزورها هي أول محطة هي أحد، وثاني محطة مسجد ذو القبلتين، والمحطة الثالثة إن شاء الله هي مسجد قباء. ونحاولوا إن شاء الله باش نجربوا شوية، لأن عندنا اليوم الجمعة شوية مرتبطة الدعوة، باش ما نطولوش إن شاء الله ثم نشرح ثم في كل محطة نشرح لكم واش وقع في هذا المكان هذا، ونجيو إن شاء الله باش نلحقوا بصلاة الجمعة. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيها المعتمرون، راح إن شاء الله نتكلم باللغة الدارجة باش نفهموا كامل مع بعضنا. هذه أول زيارة إن شاء الله تعالى لنا في المدينة المنورة، وبالضبط في هذا المكان اللي هو يقولوا له أحد. هذا الجبل أو السلسلة الجبلية كامل اللي راكم تشوفوا فيها هذه هي جبل أحد. وهذا الجبل الصغير هذا يسمى بجبل الرماة. صارت معركة، أو قبل ما تصير هذه المعركة اللي هي معركة أحد، كانت صارت معركة قبل سموها معركة بدر أو غزوة بدر الكبرى، اللي كان فيها النصر للمسلمين. الكفار ما عندهمش الحق يخسروا المعركة هذه، حابين يخلفوا الثار. إذا فهموا قبائل قريش في مكة باش يجيوا ويغزوا أو يغزوا محمد صلى الله عليه وسلم، باش يخلفوا الثار تاعهم. تفاهموا الكفار باش يجيوا للمكان هذا. كان فيهم واحد من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة، عفوا في مكة. لما سمع بالخبر هذا عيط لمحمد صلى الله عليه وسلم، قال له بلي راهم الكفار راح يستعدوا ويجيوا ليكم باش يغزوكم. الرسول دار العدة تاعو واجتهد وشاور اصحابه، قال لهم بلي الكفار راهم رايحين جايين تونا لهنا، كيفاه نديروا لهم وين نستقبلوهم؟ اخرين قالوا نستقبلوهم في مكة في المدينة، واخرين قالوا لا نروحوا لهنا المكان هذا اللي هو أحد. اتفقوا على هذا الرأي هذا باش يتلاقيوا لهنا في المكان هذا. الرسول جهز الجيش تاعو، دار الرماة هذو اللي يضربوا بالرمح، دارهم لهنا في الجبل هذا، الجبل الصغير هذا جبل الرماة، والاخرين يستعدوا للمعركة في هذاك المكان اللي يسمى وين توفى حمزة والاصحاب تاعو، حوالي 70 نفر اللي ماتوا في المعركة هذه. الان لما بدات المعركة، راح نختصر طبعا، لما بدات المعركة لهنا كان النصر حليف المسلمين، يعني المسلمين هم اللي كانوا رابحين المعركة. الان هذوك الرماة اللي كانوا لهنا قال لهم الرسول ردوا بالكم ولا تخليوا المكان تاعكم، لاش تربحنا المعركة والله خسرنا، لازم تبقاو في المكان تاعكم، واحنا رايحين نوصلوا النتيجة اللي تفيدنا احنا. لما شافوا الرماة شافوا المسلمين باللي ربحوا المعركة، بالفرحة تاعهم هذيك خلوا المكان تاعهم هذا وراحوا باش يجمعوا الغنائم هذيك تاع الكفار. باغتهم خالد بن الوليد، جاه من الجبل هذا، كان طبعا كان كافر ما كانش مسلم في الوقت هذاك. باغتهم هو والجيش تاعو منها، لقى غير 10 من الناس اللي قاعدين في المكان تاعهم، اقتلهم ال10 هذوك هنا في المكان هذا، ولا هو بالذات يضرب واللي معاه الكفار يضربوا في المسلمين اللي هنا. وبعد ما كان النصر للمسلمين ولاو انهزموا المسلمين، لا لانهم خالفوا الاوامر تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه هي العباره اللي رايحين نوصلوا ليها. حنايا لازم نربيو ولادنا. كيفاش نربي ولادنا؟ على هذه النقطه بالذات. كل واحد لك سبحان الله، الانسان ابنه ما يجيش ال10 تاع الليل ما يقدرش يقول هو ابني وين كنت، لازم نقول ابني وين كنت ابني باش نعرف السيره نتاعو. اذا كان احنا ما نربيوش ولادنا، شوف يعني النقطه يعني اللي راهي تمد لبعيد. الرسول صلى الله عليه وسلم غاضوا الحال في النهار هذاك،
ليه؟ لانهم خالفوا الاوامر تاعو وراحوا ونزلوا. شوف كيف كان النصر ولات هزيمه. اذا هنا لازم الانسان يكون يربي ولاده على هذه الاخلاق الحميده، على السنه تاع النبي صلى الله عليه وسلم. الان قلنا توفوا عفوا الشهداء اللي راهم مدفونين هنا في المكان هذا، نحب نروح نطلعوا عليهم ان شاء الله ونسلموا عليهم. السلام عليكم يا اهل الديار، انتم السابقون ونحن اللاحقون باذن الله. على بركه الله ان شاء الله نمشي المكان هذا ونشوف المقبره الجماعيه اللي راهم مدفونين. صح كاين قبر واحد. حمزة برك شي 70 شهيد، بصح هذا الحجيرات هذا. ايه هذا الصغار. ايه هذوك حجيرات هذوك. وهذاك قبر حمزة. ايه هذا قبر حمزة. الله. وهذوك الحجيرات الصغيرين مسكينة حجيرة. هذوك الشهداء اللي معاه 70 واحد. كاين الحجارة كل. ايه 70 ايه حجيرات. مسجد ذو القبلتين، المسجد المعروف بأنه كائن فيه قبلتين. إن شاء الله ندخلوا نصلي وزركعات فيه. إن شاء الله. هذه كيس سجل، هذه كانوا يصلوا هكذا بيت المقدس، ولا يصلوا هنا المسجد مكة ومكة. صلي وراك. ربنا إننا جئناك من بلاد بعيدة وبذنوب كثيرة، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها يا رب العالمين.
إخواني المعتبرين، بعد لحظات إن شاء الله نوصل لنا المسجد قباء، وهو آخر محطة إن شاء الله في زيارتنا في المدينة المنورة، حيث ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يأتي راكبا أو ماشيا كل سبت ويصلي في مسجد قباء هذا ركعتين، ويقول باللي صلى فيه ركعتين يوم السبت عنده أجر عمر. نطلب من الله عز وجل أن يجسدها لنا كعمر، نطلب من الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذه الزيارة. إذا إن شاء الله لما نوصل هذا المسجد، مسجد قباء، نروح نصلي فيه ركعتين وندعي ربي سبحانه وتعالى ونقول يا رب ربنا جينا وصلينا في المسجد هذا اللي هو مسجد قباء، ربنا وتقبل منا هذه الصلاة واجعلها لنا كعمرة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ركعتين هذه راهو مسجد قباء وما نطولوش، احنا الهدف تاعنا هو الزياره برك باش ان شاء الله نلحقوا بصلاه الجمعه ما تروحناش. نزل عندنا مطر قديمة. آخر